غادي نكملو في لا بروميير شابيتر ومع آخر بارتي فيها configuration des feuilles de calcul et des classeurs pour les imprimer ou les sauvegarder. أول حاجة هي configurer une zone d'impression. رجعوا لا فوي ديالنا. فرضا أنا عندي هاد لا فوي ديالها بغيت ندير ليها imprimer. Alors قالك هنايا configurer une zone d'impression. Comment on peut configurer une zone d'impression? مثلا انا بغيت امبريمي غير هاد لابارتي هادي اللي هنا الفوق، ما بغيتش امبريمي لا فوي كامله، فندير لها سيليكسيون. ابري كنمشي للفيشي امبريمي. هنا في امبريمي طلعت بانه عطيني لا فوي كامله، ولكن انا بغيت فقط داكشي اللي مسيليكسيوني. غنقول لي امبريمي لا سيليكسيون، يعني غير ديك البارتي اللي انا داير لها سيليكسيون. وكنلاحظ هنايا في لابيرسي بانه خدا ليا فقط غير ديك لابارتي اللي هي سيليكسيوني باش انا ندير ليها امبريمي. Après, configurer les classeurs à imprimer. باش اننا نكونفيغري واحد الكلاسور امبريمي دائما كنبقى في نفس لابارتي. مثلا انا بغيت نطبع مثلا هاد الطابلو هذا كامل. الوغ باش انني ندير لي كونفيغري بور امبريمي، فانا كنرجع دائما لامبريمي. هاد لي كوموند كاملين اللي عندنا هنا هما باش نكونفيغري انا لامبريسيون. الوغ نقدر نختار امبريمي، وبذلك غادي لونسي لي لامبريسيون الا كانت عندي لامبريمونط راكبه. اولا نجي نقول لي هنايا نومبر دو كوبي، شحال من نسخه انا بغيت نطبع. نقدر هنا نختار اش من امبريمونط بغيت نطبع. الا كانوا عندي بزاف ديال لي زامبريمونط راكب معاهم البيسي ديالي، مثلا امبريمونط نوار بلون اي نوار ولا امبريمونط كولور، الوغ نختار انا الامبريمونط اللي بغيت انا نطبع فيها. ابري نقول لي امبريمي. نقدر هنايا نختار اشنو بغيت نطبع. امبريمي لي فوي اكتيف، يعني لا فوي اللي انا واقف عليها، اللي انا اختاريتها. مثلا فاش نقول لا فوي اكتيف يعني مثلا الا كليكيت على هذه فهي اللي اكتيف، كليكيت على هذه هي اللي اكتيف، كليكيت على هذه هي اللي اكتيف. الوغ اش من فوي انا بغيت ندير ليها امبريمي. او لا نقدر نقول لي امبريمي لو كلاسور، يعني الكلاسور كامل كاع لي فوي اللي فيه طبعهم ليا. هنا نقدر نختار لونسومبل ديال لي فوي اللي انا بغيت نطبع، واش غير 1 ولا 2. الوغ لونسومبل ديال لي فوي اللي انا بغيت نطبع. هنايا لورينتاسيون ديال لاباج ديالي ولا ديال لا فوي، واش بغيتها تكون بورتري طويله ولا بغيتها بيزاج تكون بشكل عريض. الوغ انا نختار لورينتاسيون اللي انا مناسباني. اش من نوع ديال لي بابي اللي انا بغيت نطبع فيهم. كما تنعرفوا في لي بابي تتغير الاحجام ديالهم. واش بغيت نطبع في A4 هما لي بابي بيضين اللي حنا تنعرفوا عاديين، A3 تيكونوا كبار شي شويه، A5 صغار بزاف. الوغ نختار انا النوع ديال لي بابي اللي بغيت انا نطبع فيهم ونسيليكسيوني لو تيب ديال لي مارج اللي انا بغيت نختار لامبريسيون ديالي عليه. شرحنا ديجا لي مارج. هنايا ليشيل، واش بغيت نطبع ليشيل بطابلو بليشيل اللي هو كاين فيه عادي، ولا اجيستي لا فوي كامله في اون سول باج. سي بيان، يعني المحتوى ديال لا فوي كامله يكون عندي في اون سول باج، ولا اجيستي تو لي كولون ا اون باج، يعني الا كانوا شايطين عندي لي كولون يجيو عندي في اون سول باج، ولا كانوا شايطين عندي لي ليني بزاف يجيو في اون سول باج. الوغ تنختار انايا لا ميزون نيشيل اللي انا بغيت حتى تنسالي لا كونفيغوراسيون ديالي. ابري كنقول لي امبريمي وكيبدا يطبع. هذه هي configurer les classeurs à imprimer. Imprimer une ou plusieurs feuilles de calcul. مثلا انا هنايا نرجع لا فوي ديالي كلاسور. انا عندي هنايا 3 فوي، فانا كل مره تنكليكي تنختار غير وحده، ولكن انا بغيت نطبع ال1 و3 بوحدهم. فانا كنكليكي على ال1 سي بيان، كنكليكي على ال1 وكندير لا توش كونترول وكنعاود نختار فوي 3. بذلك راه هما بجوج مسيليكسيونين عندي 1 et 3. ابري كنقول لي فيشي امبريمي، وبذلك تلقى عندي لي دو فوي هما اللي مسيليكسيونين 1 et لا فوي 1 et لا فوي 3. بذلك انا نختار الكونفيغوراسيون عاوتاني اللي بغيت ونقول لي امبريمي، وغادي لونسي ليا لامبريسيون ديريكتومون. النقطة الموالية هي configurer la mise en échelle avant l'impression. إلا رجعت هنا للكلاسور ديالي، مثلا أنا بغيت ندير امبريمي لهاد لا فوي ديال، غنمشي نقول لي ابيرسي امبريمي. الوغ عطيني هو لا سيليكسيون نقول ليه لا. كنلاحظ بأنني هنايا إلا درت زوم عاطيني فقط
les mois vendeur type montant véhicule. داكشي الاخر اللي بقى شايط فهو داروا ليا في اون اوتر فوي نومبر دو بلاص بقى في اون اوتر فوي. لا انا بغيت هذاك نومبر دو بلاص حتى هو يتطبع عندي هنايا. هذه اللي تتسمى لا كونفيغوراسيون دو ميزون ايشيل. الوغ فين غادي نمشي انايا؟ غادي نمشي في افيشاج بليتو افيشاج. غادي نمشي هنا ميزون باج. ajuster les sauts de page plutôt, je suis désolé. saut de page تمشي avec saut de page. كنلاحظ بان شوف باج 1 تالي مقطعها ليا حتى لهنايا وبقى نومبر دو بلاص بقى شايط. الوغ تنجي انا لهاد الخط الازرق هذا اللي هنايا كاين عندي هاد الخط الازرق وخاصني نحاول نردو لهنايا. فوالا كنجيو لهنايا لهاد الخط الازرق هذاها وكنحاول انني نجرو لهنايا وبذلك الكولون ولا داخل في وسط لاباج 1. نرجع للمود افيشاج نورمال نمشي للفيشي امبريمي. دابا كنلاحظ بان نومبر دو بلاص ولا داخل عندي في وسط لامبريسيون. النقطة الموالية configurer la maison initiale avant l'impression, répéter tes en-têtes et des pieds de page. هذه كنا شرحناها ديجا. الا بغينا اننا هاد الكولون الاول هاد لا لين الاولى تبقى تعاود عندي في كاع لي باج اللي انا غادي نطبع. فانا كنمشي لميزون باج كنقول لي امبريمي لي تيتر. ابري كنقول لي ليني ا ريبيتي كنعاود نسيليكسيوني لي هذا ونرجع اوكي. وبذلك هاد لونتيت غادي يبقى يتعاود تطبع عندي في كاع لي باج. sauvegarder les classeurs sur une autre format. انا عندي هاد الكلاسور هذا ديالي الا جيت نقول له sauvegarder fichier enregistrer sous parcourir. الوغ هنا نقدر نعطيه السميه اللي انا بغيت اولا نقدر نشونجي ليه الفورما. مثلا انا بغيت نبارطاجي سو فورم بي دي اف. انا بغيت نسجل هاد الكلاسور اللي هو اكسل بغيت نسجلو على شكل بي دي اف. الوغ غادي نجي لهنا غادي نختار بي دي اف. طلع بانه هو عطاني هنايا بانه ولا بي دي اف. نقول له مثلا بيرو نكوشي هادي اوفرير لي فيشي ابخي لا بوبليكاسيون. يعني من بعد ما نقول له انغوجيستري تفتح عندي الفيشي ونقول له انغوجيستري. فوالا تلاحظ بانه هو الكلاسور ديالي ولا على شكل بي دي اف ما بقاش اكسل ولا بي دي اف. دابا نقدر ندير ليه بارطاجي مع الناس ونصيفطو انا من ما بغيت. maintenir la compatibilité du fichier Excel. Fichier Excel par défaut à partir de 2007 من 2007 فهو ولا كيسجل ليا لي فيشي بليكستونسيون ديال XLSX كما غنشوفو هنايا فيشي enregistrer sous parcourir. غادي نلاحظ بانه ولا عنده ليكستونسيون XLSX ابتداء من 2007. لكن الناس اللي عندهم لوفيس مثلا انا كنخدم مع ناس عندهم اوفيس 2003 ولا 2000. الوغ هاد الناس هادو عطيتهم هاد الفيشي ديالي باش يقراو ولا هاد الكلاسور ما يمكن ليهمش يقراو حيت 2003 ولا 2000 تيقراو فقط الاكس ال اس. اما اكس ال اس اكس ما يمكن ليهمش انهم يقراو. الوغ انا شنو غادي ندير؟ غادي نمشي عاوتاني هنايا لو تيب ديال الكلاسور وغادي نمشي نقلب على كلاسور من 97 2003 اللي ليكستونسيون ديالو اكس ال اس. سي بيان. ابخي نمشي للبيرو باش انني نسجلو فيه ونقول ليه انغوجيستري. هنا غادي يفيريفي ليا واش كاين عندي لا كومباتيبيليتي ولا كاينين عندي دي زيرور. غادي يعلمني بانه قال لي الا كانوا عندي دي كوموند ولا خدام انا بدي فورميل اللي ما كاينينش في 2003 وما كاينش في 2000 فما يمكنش لذاك السيد انه يقرا. نقول له كونتيني وبذلك راه سجل لي في البيرو. سجل لي في البيرو ها هو بالاكستنسيون اللي هي XLS. وبذلك يمكن الناس اللي عندهم لوفيس قديم انهم يقراو هاد الكلاسور ديالي. enregistrer les fichiers Excel sur un emplacement distant. يعني كيفاش نقدر نسجل الفيشي الاكسل ديالي ولا الكلاسور في الوان درايف ديريكتومون يعني في الانترنت ديريكتومون في الكونت ديالي ديال الوان درايف. بحكم انني الا دخلت لذاك الكونت ديالي مره اخرى يمكن لي نعاود نلقى الكلاسور ديالي. الوغ كنمشي للفيشي وكنقول لي انغوجيستري سو. لكن هاد المره ما كنختارش اورديناتور كنختار وان درايف بيرسونيل اللي خاصكم ديجا تكونوا داخلين ليه بايميل ديالكم لوغين اي مود باس ونقول لي باركورير ونسجل ديريكتومون في وسط الوان درايف.
بذلك غادي يكون شابتر 1 سهلة وهذه هي آخر نقطة فيه، وفي الفيديو الجاي إن شاء الله غادي نبداو الشابتر نيميرو 2.